شو دابا علاش طلعت في اللايف انتما فهمتوني مبغاوش يزقاو عاوتاني هما محيحين معانا ما يخليوناش نديرو اللايف على خاطرنا. اش بغينا نديرو اليوم؟ ديري لينا السهره لكم. واش كتكون ساكن في طريق كتدي وكتجي كتعاني هاد المعاناه وكتقول سي با غاف. بونسوار bonsoir, hello, salut les amis, j'espère que vous allez bien. Coucou, Bida, ça va? Vous allez bien? Qui diri labas alikoum? Merci les miens. Le changement زوين. تغيير قال لك الاحوال شي حاجه مزيان ما قلتش عليها بغيت نتلقى لكم هاد اللعيبه اللي نسيتها. بغيف انا غنسول على راسي على هاد المثال ونرجع نقولوا لكم الزين راه ما يمكن سخنا لنا حنا الحال في مراكش وقال الصيد كيبدا عندنا ديما حنا الاولين عاد باش كيوصل لكم نتوما لا الصيد لا البرد سبحان الله العظيم تنعيشوا قبل منكم. خليكم ليلي سا شونج لا كولور ça me change la tête كنحس براسي شخص اخر مي صافي دو بيان. مره الانسان واه اختي انا عجبني هذا انت يبان لك جاني حسن ولاني انا هذا جاني حسن في عيني دابا حاليا كيبان لي هذا حسن والمهم هو انا. خاوم تيقول لك لبس على ذوق الناس وكل على ذوقك ولاني لا ذوقك مهم سي الا كان كيحترم سكي لوجيك وكيحترم المنطق سميتو داكشي ديالك مهم. انا قال لي خونا اللي سي كمال اللي بدل لي لا كولوراسيون قال لي شوفي دابا قولي لهم انا راه من الدنمارك ومشات عليا الطياره داكشي علاش وليت تنهضر هكا وبقيت مراكش بزاف هما يفورماتيوني داكشي علاش وليت تنهضر هكا تحمس وانا ماشي دنماركيه يا ربي معناه عجبني والله الا عجبني زعما فرانشمون عجبني. دونك خليونا نبداو. على بركه الله. بونسوار لي زامي بونسوار الناس اللي غيشوفونا sur يوتيوب. ريغاردي موا بنات راه ما يمكنش نجلس لداخل كنخاف نشعل لا كليم يضربني البرد باسكو مازال لي شعل لا كليم دابا راه حمق باقي الحال تنخرج على برا نتوما حتى لي كاليش عباد الله لي كاليش عباد الله ولو كيدوزو شارع عاسفي سجلي يا تاريخ. لي كاليش ماشي حتى شارع عاسفي هذيك الباراليل ديال شارع عاسفي اللي كتهبط لا فاكولتي دو ميديسين. يلا زيد شكون باقي ما داش شي كاميو تا هو الله يعطيكم السر. لا ولاني تنجي تحمستي على مال الدنماركيه احسن مني على ماني تنشبه لها. انا راه عندي اصول عربيه زعما راه باينه في وجهي ما نقدرش نكذب على شي واحد شي نهار. يا ربي هما زقاو. دونك بونسوار الناس اللي غيشوفونا سور يوتيوب ولا بونجور جيسبر تكونوا لاباس عليكم واموركم بخير والحمد لله. اون سو retrouve pour un nouveau live. جو سي كو غبرت عليكم في لي لايف هاد الايامات وقصروا في من زعما من جهتكم وداك الشيء علاش راه كنبغي نقول لكم هاد الهضره الصواب وما كتصدقش ليا بغيف ولكن راه on vient de reprendre le travail et déjà je voudrais répondre للناس اللي كيسولوني عافاكم على سيناتور باي حياه. انا اصلا تندير لعبه لي كولابوراسيون غنديرها على راسي انا الاولى دونك غادي نشرح لكم شنو هي سيناتور باي حياه. سيناتور باي حياه سي une conciergerie de luxe et en même temps c'est une boîte d'événementiel. On fait tout ce qui est événementiel, tout ce qui est événement, organisation d'événements, on est là. Que ça soit pro ou là, pour les particuliers, mariage, anniversaire, tout ce que vous voulez. D'ailleurs je vous invite à voir le site غنخليه لكم لتحت باش تدخلوا تاخذوا فكره على شنو كنديروا. نخلي لكم حتى لا باج انستغرام راه فيها حويجات اخرين خدمتهم انا اوباغافون. En même temps, on fait tout ce qui est vous la conciergerie de luxe. On est là pour vous servir. Vous nous demandez ce que vous voulez, on est là pour vous servir. On fait ce qu'on peut pour vous, pour votre plaisir, votre bonheur, votre
ce que vous souhaitez داكشي اللي كتقلبوا عليه on est là pour le réaliser tout simplement. Donc ça c'est en ce qui concerne signature by Hayat. Comme je vous ai dit, je vais vous laisser le lien de le site Diana plus la page Instagram تشوفوهم. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas à nous appeler ou à nous envoyer des messages via Instagram ou là sur le site. On est là pour vous répondre justement, on est là pour vous faire plaisir tout simplement. Donc le live aujourd'hui هادشي فاش كنت غابره كانت عندي شي شويه ديال الخدمه j'avais quelque chose كانوا عندي des événements هاد لا سيمين وعندي un petit événement هاد لا سيمين عاود لا سيمين اللي دازت كانت عندي شي حاجه وعندي un événement هاد لا سيمين وان شاء الله بالسلامه la semaine prochaine on va se voir parce que déjà حطيت le programme ديالنا le programme اللي قلت لكم ديال le week-end. J'ai choisi comme endroit le Rose Sultan. راه غتدخلوا تقلبوا عليه sur Instagram ولا après انا غادي نخليه لكم في لي ستوري sur Instagram identifié على هذه sur la proposition. درت لكم في le programme جوج نتاو على les propositions. La proposition الاولى درتها لكم pour les gens اللي غادي يكونوا de Marrakech par exemple الناس اللي عندهم فين يباتوا في مراكش الا جاو. Donc ils peuvent venir pour la soirée qui respecte bien sûr les mesures sanitaires, tout ce que vous voulez. En plus c'est en plein air. راه déjà partagé معاهم les vidéos ديال l'endroit كيفاش داير les chambres كيفاش دايرين. C'est un truc de rêve. راه vraiment c'est un endroit اللي انا فيما كنت كنمشي ليه ça me fait que rêver. غزال l'endroit fait du calme, كاينه la piscine, كاين tout ce que vous voulez. يعني الناس اللي غادي يجيو يدوزوا لا نوي يقدروا يديروا يستمتعوا في لا بيسين على ما جات لا سواري والغد لي عاود في الصباح فاش يفيقوا ويفطروا يقدروا عاوتاني ils peuvent profiter de la piscine avant de partir. Donc j'ai essayé de faire un petit programme light اللي نقدروا كلنا نمشيو ليه وكلنا نجيو ليه دونك باش ما يجيش كثير على شي حد باش يكون كلشي باش نديروا الخاطر لكلشي تو سامبلومون. دونك باش نرجع ونكمل الخدمه ديالنا اللي هي لي اس غادي ناخذوا لو بروميير اس او اس كيف ما قلت لكم هذاك الشيء غتلقاوه sur Instagram. Je vais essayer de partager avec vous ça soit aujourd'hui sur Instagram ou demain sur Instagram ou sur YouTube غادي نخلي لكم ستوري باش نتوما تشوفوه tout simplement. في مراكش مراكش خليكم ليلي على هاد الهضورات الزوينين الله يكبر بكم. ثانك يو والله الا ثانك يو. خليكم ليلي مراكش الناس اللي كاينين مراكش باسكو فكرت بزاف زعما في شي لعيبه الناس يعجبهم مراكش. دونك ما لي ديستيناسيون باش نبقاو في ثمن مزيان ونبقاو في ان تروك possible pour tout le monde مراكش. اي vu que انايا عندي بزاف نتاع لي اش غنشوف دغيا في واتساب. جي با كومون فوغ واتساب ما عنديش كيفاش ندير نشوف واتساب ما عنديش فاطمه زهره كيفاش ندير نشوف واتساب. كتبي لي ان ميساج ان كومونتير شيفري ان كومونتير شيفري انا بوحدي اللي نعرف نقراه. انا كندير اكtualiser باش يطلعوا ليا لي اس او اس ما عرفتش مال الانترنت. Je vais vous partager la fiche. Juste après, je vais vous partager la fiche. فيها le programme détaillé. فيها les prix. فيها tout ce que vous voulez. فيها un numéro de téléphone que vous pouvez appeler. D'ailleurs, غادي نحط لكم un numéro de téléphone اللي غنجاوب فيكم فيه أنا. Je vais changer le numéro de téléphone. غنحط لكم un numéro de téléphone. Vous allez m'appeler. Je serai là pour répondre à toutes vos questions. غير attention الله يرضي عليكم خليو تدوز هاد القضيه هادي ومن بعد عيطوا لي على لي اس او اس. الله يعطيكم الستر. وبيان سور الناس اللي غيجيو راه غادي ندير معاهم لي اس او اس سور بلاص. كل واحد فيهم نقدر نعطيه ساعه الا ربع ساعتين على حساب. زين ازماتيك اخويا دعي معايا الله يشافيني الله يحفظك. ميرسي بوغ لو كومونتير. لا راه طلع ليا فراسي اختي طلع ليا لو نوار دون لا تيت دو موا ما بقاش كيعجبني. المهم سلام تاتا حياه. واش الحب كيجي وراه الصداقه كنا كنبغيو بعضياتنا وحتى لدابا كيقول لي انت اول حب عشتو معاك حتى خدامين في بلاصه وحده احتاجني في شي موقف صعب ووقفت معاه
والله ما ندمانه مي تعاملت بجانب انساني، تفارقنا مي ما بغاش يخسرني. السؤال ديالي واش الحب كيجي وراه الصداقه؟ اصدقاء قراب راه كان لوفيك اتاتي. دونك السؤال ديال الغزاله ديالنا هو واش كاينه الصداقه بعد الحب؟ انا غنجاوب عليها في جوج ديال الاتجاهات، الصداقه قبل الحب والصداقه بعد الحب. فيما يخص الحب او الزعطاء او لا، راه علاش هي راه ما تتكون سميتها صداقه من الاول، راه حنا كنبغيو نسميوها صداقه حيت كنقولوا سوا ديزون ما فيهاش بيبي وما فيهاش الكلمات ديال الحب. راه اي علاقه ديال الحب في النورمال ديالها خصها تبدا بداكشي اللي انت كتفسريه صداقه، يعني كتعرفي عليا كنتعرف عليك، تو بوز دي كيسيون اون سكي كونسير الخدمه ديالي، كنسولك دي كيسيون سكي كونسير الخدمه ديالك، تتسوليني على مواضيع عامه، تقدري ما تقولي لي بيبي ما نقول لك بيبي، نقدروا نغبروا على بعضياتنا يومين وثلاث ايام، علاش؟ باش نشوفوا واش غنرجعوا نقلبوا على بعضياتنا ولا لا. دونك فينالمون بور موا يا دو شوز دون لا في، يا لو فيلينغ نتاع اننا اون فا ايت انصامبل، كنحسوا براسنا كون اي كومباتيبل اي كون ا دي هكا دو l'alchimie ensemble، يا اما اون ا دو l'alchimie qui se traduit directement vers l'amitié. بزاف د الحوايج كاينين فيك ما يمكنش ما كنشوفهمش في الراجل اللي بغيت انا نكون معاه تو سامبلومون. داكشي علاش انا في غالبيه الاحيان ما كنامنش ما بين بالصداقه بزاف ما بين الرجل والمراه، لانه انا كتجيني الصداقه ما بين الرجل والمراه هي واحد العلاقه جوج الناس يا اما ما عاجبينش بعضياتهم 100%، يا اما كاينه شي حاجه في هذاك وكاينه في هذاك وما باغينش يخسروا بعضياتهم بوغ سو ميت انصامبل تو سامبلومون. لانه الحب راه ما كاينش غير حب الشريك، كاين حب الشريك، كاين حب الام، كاين حب الاب، كاين حب الاخت، كاين حب الصديق، يعني كاينين بزاف د الانواع د الحب الي لا. غير هذاك الحب كيتزاد فيه وكيتنقص فيه اون فونكسيون دي زيليمون اللي كنقلب فيهم انا على الشخص اللي كاين قدامي تو سامبلومون، اون فونكسيون ديال لي فيكو اللي عشنا انصامبل، اون فونكسيون دو بوكو دو شوز. دونك واش ممكن تجي صداقه بعد حب؟ ممكن، ولكن خاص الطرفين يقتنعوا بان بجوج ما بقاش بيناتهم دو فيلينغ باردون، بجوج ما بقاوش كيحسوا باتجاه بعضياتهم بتا شي حاجه، لانه ساسبو يكذبوا على بعضياتهم ويقولوا بلي هذيك صداقه فقط لان ما عندهمش لوداس باش يتواجهوا في بعض المشاكل وفي بعض نقاط اللي ما كيتشابهوش فيهم، ويحاولوا ياخذوا زعما ياخذوا يكونوا شجاعين، فهمتوا؟ يكونوا ناس شجاعين ويتقابلوا ويهضروا في داكشي اللي ما كيعجبهمش في بعضياتهم، ويعطيو لراسهم فرصه اخرى. ما تكونش عندهم هاد لوداس هادي وكيجيو كيقولوا احقا اون فا دوفينير دو ميور بوت. والمشكله هي ديك دو ميور بوت كيكونوا فيها بعض المرات دي مومون انتيم، تيكونوا فيها دي مومون شويه خارجين على النطاق، دي مومون اللي كيكونوا ديال لي كوبل ماشي ديال ناس اخرين. انا كنحترم اي واحد بغى يدير شي حاجه في حياته هو حر، غير انا تنقول لك زعما الا كنتي انت تقولي احنا اصدقاء و جو في فيغ سا على وعسى نرجع انا وياه، انا جو تو دي عندك واحد 95% ما كاين لا رجوع لا سيدي ذكري، لانه سوا غادي تقتنعي باللي الشخص اللي قدامك ما بقيتيش غتكوني انت وياه وغتشوفي في الناحيه ديال الصداقه او لا في السبب اللي خصو يبقى في حياتك، وتشوفي الاسباب واش كاينه فعاله، كاينه اسباب مقتنعه بها واسباب كتاهلوا انه خصو يبقى في حياتك، باغارد لو كوم ان امي، وعلى حساب الدوغري ديال هذوك الاسباب وداكشي اللي غيبان ليا الايجابيات اللي كاينين في العلاقه ديالنا، على حساب العلاقه ديالنا كيفاش غتكون وكيفاش غنهضروا، شحال الوقت غنهضروا، شحال الوقت ما غاديش نهضروا، بزاف ديال الحويجات. لانه اون اي دي زامي اون ايتي انصامبل، جو نو سوي با اوبليجي دو تو غاردي دون مون كوتيديان الوغ كو انا جي توجور دي سنتيمون بور توا. ما يمكنش نكذب على راسي ونقول انا وياك تنبغي، انا وياك اصدقاء وانا باقي كنحس براسي عندي شي حوايج تجاهك، لانه انا جو في انا غادي نبقى نعذب في راسي بشويه لانه انا على باز ما مقتنعش بلي هي علاقه صداقه، ودابخي الطريقه باش انت كتبتي راك ما مقتنعش بانها صداقه. دونك انا aujourd'hui ce que je peux faire زعما في بلاصتك عندي جوج نتاو على لي زوبسيون. لوبسيون الاولى سي كو غادي هاد الصديق ديالي غادي نتلاقاو وغادي نقول له نوضح معاه الامور ونشوف اسكو سا فو الكو
دو باسي الكابو وندوز لاوتر شوز، ولا غيخصني نحاول معاه مازال كيستحق انني نعطيه اون دوزيام شانس، ولا كنستحق انه يعطيني اون دوزيام شانس، ولا غادي نقطعها برا ونجرشو كتي غير بشويه وجو باسا اوتر شوز. عطا الله الرجاله في الدنيا اون فونكسيون ديال اشنو دار معاك واشنو ما دارش معاك. اون بو با جوجي، مي انا جو تو دي ان جينيرال جيسبر كو ليدي تكون وصلت ليك الغزاله ديالي. ناخذ اس اخر. انا لا اؤمن بالصداقه انا حتى ما بين البنات لا اؤمن بالصداقه، انا لا اؤمن بشيء اسمه الصداقه. انا ما عنديش هاد التسميات كاملين، انا عندي تسميات محدوده وتحد في ام واب واخت واخ، فهمتي؟ وحتى ديك اخت واخ نقدر نعيد فيها النظر. انا عندي تنقاطع كل شيء في ام واب، هادو هما المعاني الحقيقيه اللي صعاب يتبدلوا، وحتى لا تبدلوا جو سوي دون لوبليغاسيون دو لي زاكسبتي كيف ما هما، حيت عندي واحد لا كرويونس اللي كتحتم عليا نتبعها باش نتبعهم كيف ما هما. اوتر شوز كنامن بانه ربي ما فارق الريوسه غير باش يتهناو. دونك اوجوردي اون فونكسيون دو لا بيرسون لي جي devant moi en fonction د الشخص اللي عندي قدامي، غادي نعرف نقرر الطريقه ديال التعامل ديالي معاه، غادي نقرر شنو هما الحوايج اللي غيقدر يستافد منهم من عندي وشنو هما الحوايج اللي ما غيستافدش منهم من عندي. جي لو دروا دو دوموندي لا كونتربارتي، جي لو دروا دو نقول انا ما بغيتش نكون ديما انا اللي كنعطي، لانه راه تيعيا اللي تيعطي ما تيعياش اللي ياخذ. الحياه فيها عطاء واخذ، ملي كناخذوا علاقه ناجحه كنلقاو فيها اون ايكواسيون، كل واحد فيهم تيعطي ان بورسونتاج باش كيتكاملوا باش كيزيدوا للقدام، لانه هذا هو الهدف من اننا كاينين بزاف في الارض، باش نتكاملوا باش نتساعدوا مع بعضياتنا تو سامبلومون. تفهمنا؟ دونك انا ماشي غادي نجي ندرق شنو كيقولوا ليها، ندرق التقبه بالغربال، لا غادي نحط عليها وصله، غندير شي حاجه في الحياه ديالي. سوا جي دي سونتيمون بور توا غنصارحك بهم تو مون اكس اصاحبي، ويلي وقلنا الحب شحال هادي. كاين شنو الحاجه اللي غتمنعني انني نقول لك اوجوردي لا سيدي جو فو با اي طون امي، موا جي توجور دي سونتيمون بور توا. طون امي شوفها مع شي حد اخر، سي تو فوا انا جو فوا كو جو بو دوني اون دوزيام شانس، انا كنحس براسي نقدر نعطيك فرصه ثانيه. انت تقدر تعطيني فرصه ثانيه؟ لا بالزربه. قول لي شنو هما الاغلاط اللي درت انا وشنو هما الاغلاط اللي ما درتش. الشمس بالغربال، المهم راكم تما فهمتوا. انا كنحاول نعطيكم الامثله وانتم راكم تما راه ما تنعرفش ليهم بزاف، فهمتيني؟ باش نعرف راسي من رجليا، ما نبقاش انا غدا في عمايه الايام ويلي نبقى انا مزعوطه وكندير الصداقه وفي الاخر عاد ملي يجي يعاود لك على شي وحده تزعط في نهاري باش غتحسي. ما نقولكش صاحبتي ما تحطيش راسك في هذا الموقف. شوفي جو بريفير انك تبكي على انه قال لك لا انا جو ريسون بلو ريان بور توا، ولا على انك تبكي ملي يجي يعاود لك على وحده اخرى وانتي توجور لا. والمشكله هو انه حتى واحد ما طلبك انك تبقاي، انت بقيتي بخاطرك، دونك تو دوا اسومي تا ريسبونسابيلتي وما نبغيها ليكش صاحبتي. دونك جمعي راسك وقطعيها هبرات برا وما فيها حتى شي عيب. ما كاينش اللي يقدر يعيب عليك، يا با لو مال يا با دو مال بلوتو، ما كاينش العيب وما كاينش الحشومه وما كاين حتى شي حاجه خايبه في انني نعبر على المشاعر ديالي ونقول الاشياء اللي انا كنحس بهم في اطار الاحترام. ما نفوتش الحريه ديالي وما نكونش انسانه وقحه، ما فيها حتى شي عيب. وديما ديروا في بالكم ملي شي حاجه تقال عليكم قولوا اي ابخي، ها انا درتها شنو غيطرى من بعد. غتلقاو فريمون بلي سافو بالكو زعما انكم تخليو هذاك الشيء يمشي يطيح كو فو ليسي طومبي. لا بعد فو الي جوسكو بو في الحوايج اللي حنا كنبغيوهم في حياتنا. شي الا ما مشيت جوسكو بو كنعيش افيك لو ريغري، الوغ كو الا مشيت جوسكو بو كنكون تعلمت وعرفت مقداري وعرفت راسي شنو بغيت ندير. متبقاوش تحطوا راسكم في هاد المواقف البايخه. ناخذ اس اخر. حياة عافاك كيفاش ندير نتعامل مع الاكس ديالي معايا في الخدمه وكتجي الغيره الا هدرت مع شي حد وكيمنع عليا بزاف د الحاجات، انا كنعصبو كندير داكشي اللي هو ما كيحملش. بغيت